السلام عليكم أعزائي الطلبة في قناة جيني إلكتريك خاصة بطلاب السنة الثانية ليسانس أوتو إلكترونيك إلكتروتكنيك. اليوم ندخلوا في موديل جديد اللي هو إلكترونيك فوندامنتال أ. بعد ما كنا شفنا لو ريجيم سينوزيتال في الإلكتروتكنيك فوندامنتال أ، اليوم حنشوفوا لو ريجيم كونتيني اي تيورام فوندامنتال مي بالإلكترونيك فوندامنتال أ. Premièrement راح نبداو بدي ديفينيسيون، يعني ديفينيسيون دي نوسيون اللي حنشوفوهم بزاف. Premièrement نشوفوا ان ديبول. واش معناتها ان ديبول؟ دونك on appelle un dipôle tout système، يعني tout système relié à l'extérieur، يعني أي سيستم مربوط مع الوسط الخارجي par deux conducteurs بواسطة زوج نواقل. يعني أي سيستم مربوط بالاكستيريور par deux conducteurs نسموه un dipôle. par exemple la résistance par exemple كي نجو نربطوها مع في ان سيركوي مع une autre chose، يعني عندها دو نربطوها بدو كونديكتور، يعني هذه نسموها ان ديبول باسكو ربطناها بدو كونديكتور مع يعني حاجه واحده اخرى. فوالا دونك نكتبوا لا ديفينيسيون. Voilà, هذه هي la définition. On appelle un dipôle tout système relié à l'extérieur par deux conducteurs. Le comportement électrique يعني السلوك الكهربائي du dipôle est caractérisé par، يعني السلوك الكهربائي تاع ديبول باش يتميزنا بدو غوندور اللي حنشوفوهم بزاف، هو لو كورون اي التيار اي لا تونسيون اي اللي هو التوتر. هادو راح نشوفوهم بزاف في الكومبورتمون الكتريك. لو شوا دو سون دو كورون، يعني نخيروا السون تاع الكورون اي دو تونسيون، يعني لو سون تاع لو كورون اي لا تونسيون اي سولون دو كا، يعني الاتجاه نتاع التيار ولا تونسيون، يعني عنده زوج حالات في لي ديبول. بروميير الحاله الاولى هي كونفونسيون ريسبتور، يعني هذه شفناها في الالكتروتكنيك فوندامنتال ا في الشابيتر الاولاني كامل هضرنا على كونفونسيون ريسبتور اي كونفونسيون جينيراتور. قلنا كي يكون عندنا ان ريسبتور يعني ديبول باسيف، يعني كي نو كونتيا با ان سورس دينيرجي، يعني ما عندوش سورس انرجي داخل فيه. قلنا باللي كي يكون التيار حين مشينا في هذا لسون التوتر يعني تاع لا طونسيون يكون اوبوزي دو كورون. فوالا يعني هذا هو لو بروميير لو شوا دو سون تاع لو كورون اي لا طونسيون كي يكون عندنا ديبول باسيف ستادير كونفونسيون ريسبتور. نشوفوا لا دوزيام كا باغ اكزومبل كي يكون عندنا ان كونفونسيون جينيراتور. كي يكون عندنا كونفونسيون جينيراتور يعني يكون لي ميم. Voilà pour convention générateur dipôle actif, c'est-à-dire qui contient une source d'énergie. Le son de tension est le même son que le courant parce que c'est une convention, parce que c'est un générateur, c'est une dipôle actif. دوك نشوفو نص جديد اللي هو سيركوي او بيان ريزو الكتريك. يعني كي تشوف دي زيكزارسيس ريزو الكتريك او بيان سيركوي، واش معناتها ان سيركوي؟ Un circuit est un ensemble de dipôles reliés entre les récepteurs et générateurs، يعني مجموعة من لي ديبول، يعني لي ديبول متلصقين بعضهم البعض. هذوك لي ديبول سواء يكونوا ديبول اكتيف او بيان باسيف، يعني بين لي ريسبتور اي لي جينيراتور باغ دي كوندكتور، يعني متلاصقين بيناتهم باغ بواسطة النواقل. فوالا نسميوه ان سيركوي. كوم باغ اكزومبل ندو باغ اكزومبل عندنا ان جينيراتور دو تونسيون لصقنا مع ان ريزيستانس. ريزيستانس c'est un dipôle passif et le générateur de tension est un dipôle actif. Par exemple هذا c'est un circuit كما راكم تشوفوا. donc c'est un ensemble de dipôles. هذا dipôle هذا dipôle هذا dipôle هذا dipôle. donc un ensemble de dipôles reliés entre les récepteurs et les générateurs. هادو هما les récepteurs les résistances وهذا هو le générateur. donc يعني reliés entre eux par des conducteurs. هادو هما des conducteurs. ياخي دوك نشوفوا ان نوتر نوسيون سي ان، يعني كتسمعوا ان واش معناتها ان ولا يرمزوا لها بالرمز ان. ايتان بوين او سو كونيكتو او موان 3 كوندكتور، يعني هي نقطه وين يتلصقوا لنا على الاقل 3 خيوط، يعني على الاقل 3.
يعني تصيبوا 4 5 6 اسونسيال على الاقل، تلقاو زوج معناتها ماناش نو ياخي. كيما هنا باغ اكزومبل دونك عندنا لو بروميير كونديكتور، لا دوزيام كونديكتور اي لا تخوازيام كونديكتور، يعني تلاصقونا في نقطه، هذيك النقطه نسميوها نو. من 3 نطلع نسميوها نو، اقل من 3 ماشي نو ياخي. باغ اكزومبل لو ا سيت هذه النقطه تاع الا هي نو، البي سيت ان نو فوالا باسكو فيها هاد لو كونديكتور وهذا وهذا. نشوفوا دوزيامون ان برونش يرمزونها بالرمز بي، يعني واش معناتها برونش؟ regroupe les éléments situés entre deux nœuds، يعني وين كاين لي زيليمون كاينين بين دو نو يترافيرسي بار ان ميم كورون. باغ اكزومبل هذه سيتان برونش من الأ حتى البي، سيتان برونش ترافيرسي بار ميم كورون. هذه سيتان برونش باغ اكزومبل من الأ للبي. regroupe les éléments entre A et B اللي هو لا ريزيستانس R2 هي اللي راهي entre A et B، دونك و ترافيرسي بار ان ميم كورون. باغ اكزومبل يجينا هنا ان كورون يقسم من هنا وهنا، دونك لو كورون اللي يفوت من هذه الجهه يبقى نفسه، يعني يبقى نفسه ما يتبدلش. يعني في البرونش يكون عندنا نفس لو كورون، باغ اكزومبل اذا جاز منا يجوز منا نفس لو كورون في هذا لا برونش، يكون نفس لو كورون في هذا لا برونش، نفس لو كورون في هذا لا برونش، نفس لو كورون. هذه هي سي سا لا ديفينيسيون دو لا برونش. regroupe les éléments situés entre deux nœuds et traversés par un même courant. إن ماي اللي راكم تشوفوا فيها اون روج هي الحلقة، يعني هذه نسميوها حلقة، هذه حلقة يعني هي تبدا من اون نو وتكمل في اون نو بلا ما نعاودو نرجعو نفس الدورة، يعني تبدا من نقطة وتنتهي في نقطة. هذه هي سي سا ماي. باغ اكزومبل هنا تبدا لنا من الأ تعاود تولي لنفس النقطة الأ، هذه هي لا دوزيام ماي. لا تخوازيام ماي باغ اكزومبل هي هذه كامل ياخي. دونك سي سا ان ماي كسكو لا فيدير ان ماي فوالا. نشوفوا دوكا حاجة جديدة اللي هي غاكل دو ديفيزور، يعني قوانين الانقسام، سوا انقسام تاع لو كورون او بيان انقسام تاع لا طونسيون. برومييرمون نبداو بلا غاكل دو ديفيزور دو طونسيون، يعني وقتاش تكون لا طونسيون ماشي كيف يعني تتبدل كي يكونونا لي ديبول اون سيري، ثم تكشي تكون لا طونسيون ماشي كيف باسكو لا طونسيون كي يكونوا لي برونش اون باراليل يكونوا كيف مي في السيري ما يكونوش كيف سي بور سا نستخدموه اون سيري. règle de diviseur de tension toujours نستخدموه اون سيري. باغ اكزومبل هنا عندنا ان سيركوي، عندنا ان générateur de tension، عندنا la résistance RA la résistance R2. par exemple عندنا le E، عندنا la tension كامل تاع السيركوي اللي هي الكبيرة كامل، يقول لك حسب لي la tension au borne de la résistance RA، يقول لك حسب لي RA كيفاش دير، وعندك هذه دونك ايغال او اللي هي لا طونسيون الاولانيه كامل اللي راح تنقسم عليهم نضربوها في لا ريزيستانس يعني تاع الار اللي رانا نحوسوا عليها نتاعها هي الذات على لا سوم تاع لي ريزيستانس. لا سوم تاع لي ريزيستانس عندنا دو ريزيستانس نديرو ار ا بلس ار 2، عندنا 3 ريزيستانس نديرو ار ا بلس ار 2 بلس ار 3، عندنا 4 ريزيستانس نجمعوهم في الكات، يعني واش عندنا لي ريزيستانس اون سيري نجمعوهم. هذه هي من الفوق في البسط واش نحطو لا ريزيستانس اللي رانا نحوسو على لا طونسيون او بورن عليها يا خير. برومييرمون نشوفو لو ريغل دو ديفيزور دو كورون. وقتاش نطبقو ريغل دو ديفيزور دو كورون كي تكون عندنا نطبقو كي يكون عندنا اون باراليل، باسكو اون باراليل يكون لو كورون ماشي كيف مي لا طونسيون تبقى لنا كيف دونك نشوفو نشوفو دوكا ريغل دو ديفيزور دو كورون. يعني قلنا وقتاش يكون الكورون ماشي كيف يعني وقتاش ينقسم لنا كي يكونوا اون باراليل، يعني باغ اكزومبل هادو دو ديبول اون باراليل، يعني لو كورون تاع هذه مع هذه ماشي كيف مي لا طونسيون تاع هذا مع هاد لا برونش كيف مي لو كورون ماشي كيف. دونك باغ اكزومبل يقول لك حسب لي الاي 1 اللي تدخلنا في الار ا، كيفاش نحسبوها بلا ريغل دو ديفيزور دو كورون. اي ا ايغال كوا ايغال اي، يعني لو كورون اللي كان قبل النو يعني اللي راح نقسم اللي هو الاي اللي هو المصدر اللي كان قبل النو تاعنا، نضربوه في المقاومه المقابله
اللي مقابله في التفرع. باغ اكزومبل حنا نحوسو على هذا، نضربوه في المقاومه اللي مقابلاتو اللي هي الار 2. يا خاي شفاو عليها مليح بالكم تخلطوا وتخلطوا بين ديفيزور دو طونسيون. ديفيزور دو طونسيون قلنا المقاومه تاعو اللي رانا نحوسو عليه هو المقاومه تاعو، بصح في الكورون نديروا المقاومه اللي تقابلو، يعني الديبول اللي يقابلوا في التفرع. يعني هنايا تبدا نقطه التفرع كاين هنا وهنا، دونك اللي تقابلوا في التفرع هي هذه. دونك نديروا اردو على المجموع تاع المقاومات، ماشي كامل تاع المقاومات وانما المقاومات اللي راهي على التفرع. يعني هادو الزوج هما اللي راهم على التفرع، يعني هما اللي راهم مورا النو، هما اللي قسم عليهم التيار. دونك لا سون تاعهم يعني من بعد في لي زيكزارسيس تشوفوا يعني تثبتوها مليح. اذا اعزائي الطلبه، هذا فيما كان فيما يخص الدرس الاول تاع الالكترونيك فوندامونتال ا. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو تاع المره الجاي. شكرا على المشاهده. السلام عليكم.